واخيرا طلعت النتائج مال جهال اختي. تعالوا خلينا نشوف النتائج مالتهم، حتى اذا ناجحين نجيب لهم هدايا. فطومه هاي الحفيده الكبيره، حقرا لكم درجات فاطمه. طبعا هي صف خامس ابتدائي. اسلامية 100، العربي 98، انجليزي 90، رياضيات 98، العلوم 100، اجتماعيات 94، الفنية 100، والرياضة 100. اما نتيجة اخو فطومه رضاوي اللي هو صف ثالث ابتدائي، بالاسلاميه 10، عربي 10، انجليزي 10، رياضيات 10، علوم 10، كله 10. الخالة المعدله ام الهدايا الزينة قررت تاخذ جهال اختها المكان موطه. اكثر شيء يحبون الجهال بالحياة هو الموطه والشغلات البارده، وخاصة هسه صيف فعندهم الحرية ياكلون براحتهم. ولان اختي ما تخليهم ياكلون موطه مو صحيه، تقول بيها اصباغ ومواد حافظه وهواي سكريات. قررت اخذهم ال Nice Girl، مكان يوفر موطه صحيه. يعني شلون موطه صحيه؟ بنات، لبن يحطوا له بكتيريا نافعة ويخمرونه ويشتغلونه صح، يصير موطه خنفشاريه، سعراتها قليله، مناسبة له للدايت والسكر، وفوق هذا كله كلش مفيدة لان مليانة بكتيريا نافعه. السموذيات بطلة عندهم، الافوكادو بجوز الهند والمانجا وحتى هذا مال الرمان، واللبن المثلج مثل ما شفتوا اخذناه واحنا خلينا الاضافات اللي. وبالنهاية اشتريت لهم هاي ال tote bag وحطيت لهم بيها ايتمات ياخذوها للبيت.